دوري نجوم العراق، مباراة القوة الجوية والحدود. الحدود اللي يريد يهرب من أماكن الهبوط، والقوة الجوية اللي جاي من انتكاسات عديدة ويريد يصحح ويرضي الجماهير اللي حاليا زعلانة عليهم، واللي يريد يرجع إلى سكة الانتصارات. يعني المباراة راح تصير تنافسية. البارحة قلتها انت، هو ذا حكام أوروبا مو شي بعد ترى شو يسمون. بقولك شرد. الله لا عبر. ولك بعدي شود. والله بس هم لو يخسرون الحدود افضل. والله راجعين بقوة. اوف شنو هاي؟ نات كريستيانو هاي. على عباس لا تبعرها بالجول. حلو، روح الصبح يلا طلع مهاراتك صخام. روح. والله اخذها زاوية هاي ما طلعت بايد يقوم. ما ادري شلون لاعبين هم، حتى هسه الصبح مو هالقد، مو ذاك اللاعب. جناح جناح. والله ثبتها. والله عندهم لاعبين الحدود. هذه يقول حتى الجوية لاعب. لا كذي شنو ما نزلوا. بيده الصبح. والله سيد كريم عبرهم بس خذوهم. يا هو هو هو. شوف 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 التيكا تاكا الحدودية. سعد لا والله صديق جاي يلعب والله. هو هاي كل لعبة جاي. إيه. العب لي. أوه، والله طب. أوه، من الأول. قبل هو الأولى قصدي أنا. لا جاي يلعب بالمنتخب. علي مخلد وسطي با هذا، ما أدري يمكن مال الشباب. يلا عرضها يا عصام الصبحي. حلوة. هذا شو لا يطفر لا يرتقي يا شي مصطفى وليد. هاي جول مصطفى وليد. الله روح. وين طولت يا محمد سامي؟ على مستحقاتك ايش سووا بما باللاعبين؟ طردوهم من الفندق. ابو الفندق يقول لهم مال موسم كامل. الله ودمروا الميناء، دمر. لا يعطون راتب للاعبين لا شو اسمه. شو ليش حضروا الميناء الفيفا؟ هواي اشتكوا. إيه؟ هو والطوبة بي و على طريقة اخوه. على طريقة امجد عطوان، باقر عطوان يسدد تسديدة خرافية. شوف قالها نفس الكاريزما نفس التوقيت. ولو هاي اذا على رجله طرد انا اقول بي والله طرد هاي. شوف ولا يم الكرة. هلا قل اول حالة ما ادري شنو. الله يلا هاي مو هدف. الله بس هاي هدف، هاي شلون تضيعها يا علاء؟ بس هو شو يسوي بعد؟ شو الله الله. الله يا الخبرة، سعد عبد الامير يسجل الاول. الله عالمي عالمي يا سعد عمي بالخبرة، صدق حلل خبزته ويا الجوية على سعد عبد الامير. والله العظيم لا خبرة، مهارة، باصات، شوت، دفاع زين، كل الزين. الله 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 يا جوي، شوف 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 شوف، الله عالمي عالمي يا سعد، سعد عبد الامير الخبرة ال number one. الله شوف شوف شوف، الله والله رادي باغته. على التصدي collection. الله.